يا الله، السلام عليكم متابعين البيج الأوروبي. وصل حديثا بكر ياباني بدون غاز بدون خبث، نوعية كلش راقية لمكائن المج، وكذلك البكر 5 كيلو بدون غاز، والبكر الغاز الماليزي نوعية جدا راقية. وكل ما يحتاجه اللحام يتوفر لدينا من يدات لحام أصلية، وكذلك معدات القطع واللحام. جميع البكر من ماركات عالمية ممتازة من شركة جرتك اليابانية، وكذلك من شركة ماستر الماليزية، يعطي نتائج في عملية اللحام ممتازة خالية من الخبث والدخان. لطلب المنتج راسل الصفحة أو اتصل على الأرقام الموجودة داخل الصفحة. تحياتي لكم متابعين البيج الأوروبي، وأي شخص عنده استفسار يراسلنا ونحن نكون في رسم الخدمة.